والبطيقة باكستان والبطيقة باكستان اليوم سوريا أفغانستان اليوم سوريا أفغانستان اليوم سوريا أفغانستان لك يا سكوزر جنريتور ستارت شو تعالوا والبطيقة باكستان والبطيقة باكستان اليوم سوريا أفغانستان اليوم سوريا أفغانستان اليوم سوريا أفغانستان मुसलसल सहता था अब जाग उठा है ये तेज हमारा شاطر خالد ونضرب شاطر شاطر خالد ونضرب شاطر تسلم من الانسان بك شاطر امشي شاطر شاطر امشي شاطر شاطر امشي كم كسادر الانسان بك شاطر زاوري رزا استاذ زاوكي